السلام عليكم. وعليكم السلام. الله يساعدك حجي. الله يساعدك. شلونك؟ استريح استريح، الحمد لله بخير. حجي، بدي اسالك سؤال. جواب. حجي، شنو صار وياك وغير الحادثه؟ سولف لي. تريد اسولف لك ابني؟ اي والله حجي، هذا غير حادثه. بس تكون تستفاد من عندها وتتعظ. ان شاء الله استفاد. يلا خليني اسولف لك. ماما، انت يا بابا. ماما، نام انت وبعدين يجي بابا. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا ابن عمي. شلون، شو اخبارك؟ الاولاد شلون؟ ان شاء الله بخير. والله بخير الحمد لله الاولاد، الحمد لله والشكر على كل حال. الحمد لله الشكر. بعد ما راح الشهيد، هاي الايتام برقبتك، وانتم وضعيتكم تعبانه مو مثل قبل. اي والله، وراه وعاف ورقبت هذول الايتام الدنيا، انا ما اعرف شو اسوي، مدهوره حالتنا كلش. ابن عمي، وانا بخدمتك، وهاي الاولاد انا بخدمتهم، شو يحتاجون، ملبس، شرب، شو يحتاجون انا بخدمتهم. شكو من ابن عمي، ما تقصر. واي شيء تحتاجين تعال المحل واخذي مصرف، وان شاء الله ماكو فرق بيني وبين زوجك، وانا بخدمتهم. ان شاء الله ما فرق، هو زوج وانت ابن عمي، ما فرق. واسرع اخذ هذا حمود وياي للمحل، وانت بعد شو تحتاجين من مصرف شيء تعال المحل، okay؟ دير بالك علي. ان شاء الله. تعال تعال حبيبي، تعال تعال. تعال تعال حسين. شنو، سولف لنا على هاي البنيه، تروح وتجي تطيب، شنو؟ شغلت عمي، ايش بيك؟ بنت عمي، ولك هي غير قمر، تقطبي روس خالي بلاش لو مستفاد من عندها. يا عمي، غير جالس بيت ثواب، ايش مالك انت؟ غير مرت الشهيد هاي عندها ايتام وبيتهم ما حد يعينهم، بس انا اعين. لا اصير متدين براسي، انا متدين براسي. تعال انت مستفاد، ولك والله مثل العسل، ولك استفاد من عنده. بابا بابا، تشبهه. اقول لك. شبهه شبهه. حسين، هي فرصه واحده بالعمر، ايش بيك انت؟ حاكيها بعد تمن تطيح بالفاتح. ترى ما استفاد شيء، فلوس وتعطي الجهاله، والله ما استفاد شيء. اقول لك يا انا اخذ من عندها الشغله تريتها وتوكل بالله مثل ما قلنا لك. اقول لك حسين، شنو السالفه؟ طلع عنها المصروف، شوف شلون راح تجي. يا اخي، شلون ترضى شيء؟ عندها ايتام وايد تريد اوفر. انت حسين ضوجتني، يا ايتام، ولك هي مثل القمر مثل القمر، لا تقول لي ايتام. انا بعد انا انتهيت وياه، اسولف وياه هذا، اسولف وياه. حسين، ترى البنيه ما تتفوت، اريد اسمع اخبار زينه منك. bye bye. السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك الله. الله يساعدك ابن عمي. الله يساعدك. ابن عمي، ليش هذا ما قاعد تعطينا مصرف؟ جاء بابا غير اكل. اي بعد ما اقدر اعطيك مصرف النهار، بعدين انا جاي اقعد من الصبح لليل تعبان، وانت ما جاي تعطيني شيء. هذا غير ابن عمي، قلت انا اتكفل فيكم. لا، بعد ما اقدر اتكفل بيه. شوفي، تردين يمشي المصرف مثل قبل، جهالك ياكلون يلبسون، اعطيني نفسك، غير هذا الحكي ما عندي. يلا. نفسك؟ اي، ما عندي غير هذا الحكي. كان مو بنت عمك. لا بنت عمي ولا شيء ولا يحزنون. شوف، تعطيني نفسك مصرف يمشي وجهالك ياكلون يلبسون، واذا ما تعطيني نفسك بعد تظلين بالشارع انت وياهم. يلا، ما عندي غير حكي. okay، اعطيك نفسي بس بشرط. شنو شرطك؟ يقول ولا شخص يشوفني. ولا شخص؟ ولا شخص. اي طبعا ولا شخص. انا وانت. اي هاي، يلا امشي. الباب ما ساده. يا باب. اكو شخص جاي يشوفنا منه. لا باب ولا شخص، ما حد جاي يشوفنا. يلا هسه شو جاي بابنا؟ يشوفنا. اقطع المصرف عليك وعلى اولادك. انت ما سامع؟ سمعت هاي الايه؟ شنو اسمع؟ اينما تولوا ثم وجه الله. ها شلون طفل اخوي؟ ليش شلون طفل؟ ها انت شلون طفلت هنا؟ حجابك الباب مقفول. لا تقرب علي، لا تقرب علي، لا لا. هاي وين راح؟ شلون المويه؟ ابني وهاي كل السالفة، ان شاء الله تعرضت من عندي واستفادت من عندي. الحمد لله الشكر على كل حال، لا تضوج. وانا تعلمت درس ما انساه طول حياتي، انه وين ما اروح انا وشكو شيء اسوي بهاي حياتي اخلي الله بين عيوني. الحمد لله والشكر، استفاديت هواي من هاي القصة، هسه بعد وين ما راح اخلي الله بين عيوني. نعم.